Bonjour, bonjour chers clients, chers amis de la page. Rana fait une petite vidéo خفيفة pour vous dire les réductions à les promotions. Alors عندكم moins 10% في كاع لي ماغازان كيما هدايا بالديرمو كوزميتيك بالكوزميتيك بلي بارفان تاعنا تاع دباس بكل شيء بلي غيون اونفون تاني صالح لي بيبي هذوك لي غام تاع جونسون نيفيا وكاع ميستيل هادو تاني راهم moins 10%. وعندكم هنا moins 15% في لا مارك تاع شيكو اي سوافينكس صالح تاع لي سوسيت لي بيبون اكسيتيرا هادو كاع راهم 15%. دونك فو فني روحوا مرحبا بكم. فوالا وهنا هاد لو كوتي اللي قلت لكم عليه تاع جونسون وكاع نيفيا وكاع لي مارك تاع لي بيبي هادو راهم 10%. فوالا وعندكم لو ميك اب هذا المكياج راه تاع لوريال تاع ميبلين تاع بورجوا تاع ماكس فاكتور هادو كاع عندكم 10% ناقص عليه. باغ اكزومبل نعطيكم ان اكزومبل رانا في البورجوا. الوغ هاد لو بورجوا راه يدير 105000 تقلوا لها 10% يعني تقلوا لها 10500. جيسبر كو فهمتوني. عندنا كاع لي كولور كاع لي برودوي كاع لي مارك كلشي راه عندنا. وعندكم بغيت نهضرلكم تاني على ريفولوشن رابيدمون. ريفولوشن نديرلكم واحد لي باك فري شابين تاع لي زادوليسون تاع لي جون اللي يقراو في الجامعه اللي يقراو ما نجم نقول ليسيان بصح كاين دي ليسيان كي سماكي. المهم هاد لي باك كي سون تري انتريسون راهي من 100000 عندنا تاع 100000 150000 180000 فيهم بزاف صوالح مينيموم فيهم زوج صوالح مينيموم ابري كاين اللي فيهم زوج كاين اللي فيهم ثلاثه كاين اللي فيهم اربعه. وهاد لو باك بالذات اللي راه عجبني هذا انا مسميناه لو باك ديفا. هذا يدير 2000 دينار نورمالمون القيمه تاعه سي 4000 دينار سي 400000. هذا سي لو باك سي بور لي برونيت لي تان انفان لي تان فونسي كيما حنايا انفان كيما انا نهضر على روحي. دونك هذا الى 2000 دينار فيه اون بيل باليت تاع ريفولوشن فيها نونتي سيرن ان هايلايتر اي ان تري تري بو روج ا ليف. هذه هي لا كولور تاعه. هذا 200000 او لو دو 400000 تاع ريفولوشن راهم هنا تلقيهم فيهم 6 بياس هادو هما اللي راهم باقيين 6 ولا 8 مانيش عارفه. سينو هادو الصغار فيهم دي هايلايتر فري شابين كولوري ديغرادي وفيهم ان تري تري بو بريان ليفر لا مارك نوبا تاني. هذا 1000 دينار فيه 2000 دينار. هنا تاني سي الميم باك تاع 1000 دينار تاع لي زادوليسون تاع هايلايتر افيك بريان ليفر اي غلوس. كاين ان اوتر هذا نورمالمون يفي 1800. هذا فيه هاد لا بيل هاد شباب بزاف هاد لا باليت عجبتني فيها ان هايلايتر وفيها ان اوتر بريان ليفر تاني شباب. هذا يلي 1800 هذا نورمالمون يدير 360000 حنا دايرينه 180000 شباب بزاف. هذا ميم زعما تبغوا ديروهم مون كادو ولا شابين بزاف. هذا تاني لا ميم شوز لو ميم بري 180000. هادو تحاتا 150000. هذا فيه هاد لا بواط تاع كوكياج هادو سي دي فار ا بوبيير وفيه هاد لو غلوس فري شباب تاني في لا غام ريفولوشن هادو 150000 او لو 300000. هذه تاني سي الميم برينسيپ 1000 دينار او لو دو 2000 دينار تاني فيها ان غلوس تاع 1000 باتش تاع لا غام نوبا. هادو سي دي مارك ايطاليان اي امريكان شابين بزاف. Voilà, grosso modo. Et vous avez aussi moins 50% في كاع لا مارك نوبا ريفولوشن. هادو لي فار ا بوبيير فيهم لي كولور شابين بزاف كيما نقولوا تحكموا البرودوي هذا تشوفوا لو بري تاعها. باردون هادي لو بري تاعها دقيقه جو في فوار لا بوط تاع هادي دير 105000. الوغ 105000 تقسموها على زوج تجيكم 52500. سي فيها بزاف تاع لي كولور فري شابين مش عارف لا يبان لكم بالتليفون مي ان توكا فري شابين. فوالا هادو لي باليت ثاني تاع باليت تاع ايلايتر. وعندكم هنا ثاني لي هادو لي بونزور ان ميم طون كاين اللي يدوهم كوميتون فاراجو لي روج ا ليفر. هادو اللي شفناهم لي باك ادوليسون تاع 1000 1500 1800 و 2000. وهادو لي روج ا ليفر تاعنا. وهادو لي كريون اللي شابين بزاف هادو تمشاو لنا فري غايه. الوغ هذا شحال يدير هذا يدير هذا يدير 90000 تما يولي لكم 45000. فيه كري فيه ايلاينر و ميم طون فيه فار بوبيير هادو فري شدو غاي سون تري بيغمونتي. وكاين تاني دوطخ ايلايتر شابين هذا شباب بزاف. هذا يلفي وحده الوغ هذا يلفي 1000 دينار تما يولي لكم 50000. لا كونتيتي بسلامتها راه كاينه. وراه كاين دي فون دو تان تاني اون بروموسيون تري تري بون فون دو تان سولمون راه كاين كلكو تانت ماش باقيين بزاف لي تانت فيهم دونك لي برونيت اكسترا برونيت. فوالا كاين تاني لي زايلينر دو كولور لي جو كريمو هادو كاين فيهم كاع لي كولور راهم كاينين. وكاين تاني دي فون دو تان ولا دي باز
تاع لا gamme révolution تاني moins 50%. هادي سميتو لي 50 فيها لي كولور هادي. اي لو روج على ليفر تنوبه اكسلون روج على ليفر كيما هادي دير 600 دينار يولي لكم 300 دينار. فيه لي كولور روز اورانجي كوراي اي اوسي لي بريون على ليفر تاني كاع لي كولور. هادو 1000 دينار يولي لكم 500 دينار. Voilà, 50% راه كاين الخير كاين كاع لي كولور تو سكيل فو دونك يفو اون بروفيتي ان شاء الله يا ربي. وعندنا لي باك تاعنا تاع لا غام دو بس رانا دايرين موان 10% فيهم. وهاد لو باك رانا دايرين فيه 15%. فيه اون بروم تخيروها نتوما كيما تبغوا هما لي بروم تاعنا. فيه ان بارفان كسوا اوم ولا فام كيما تبغوا. وفيه نوت كولون تسمى هذا يولي لكم 160,000 او ليو 2300. انا ديجا موجديه كنت تبغوا ديروا كادو ولا راه واجد. Donc voilà, هما كاع راهم واجدين. Donc pack promotionnel moins 15%, يعني 1600 au lieu de 1900 دينار. Sinon لا تشوفوا غير لو بارفان وحده ولا لا بروم وحده عندكم 10% quand même de réduction. يعني البارفان تاع 1300 غادي يولي لكم 1117 دينار يعني 117,000. هذا هو ان شاء الله. جيسبر كو فهمتوا شويه و جي ايتي كلير و جيسبر ما راتيش والو. كاين لي دو باليت كنا دايرينهم ستوري هادو سي لي دو ديرنيير رانا دايرين فيهم 20%. تسمى هادي تاع 13000 تولي لكم 11200 وهادي تاع 10000 تولي لكم نورمالمون 8000 دينار. فوالا 10% تاني في روج على اكسبسيونيل اكسيتيرا. فوالا Si vous avez des questions خلوهم لنا تحت في les commentaires تحت هاد لا فيديو.